أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. الله ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله وداعيا إلى الله. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. ما شاء الله بارك الله. أحسنت وزينت يا شيخ. ما شاء الله. اللهم زد يا باطل. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله. जिंदाबाद कारी साहब सुभान अल्लाह. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من
من الله ما شاء الله بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ما شاء الله ودع أذاهم وتوكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله الله أكبر ما شاء الله وكفى بالله وكيلا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا الله ما شاء الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله الله أكبر من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله ما شاء الله زندباد ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله معزز سامعین ابھی